السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ جايب لكم النهاردة معايا موقع جميل جدا نقدر من خلاله نحمل صور، رسومات او فيكتور او فيديوهات او موسيقى او مؤثرات صوتية، كل ده بشكل مجاني تماما من غير ما تدفع ولا مليم. تقدر تستخدم الميوزك والمؤثرات الصوتية على اليوتيوب، على الفيسبوك، من غير اي حقوق ملكية، ومفيش اي حاجة تقدر تمنعك انك تستخدم الحاجات دي. الموقع يا جماعة مجاني بشكل كامل، موقع بيكس باي. موقع بصراحة رائع. من هنا اقدر اختار فوتو، ومن هنا رسومات، ومن هنا الفيكتور، وعندي هنا الفيديوهات. كل الحاجات دي يا جماعة بشكل مجاني. اقدر احمل اي حاجة انا عاوزها بشكل مجاني، ميوزك وساوند افكت. الموضوع يا جماعة بشكل مجاني. ما تنسوش تعملوا لايك وشير، وان شاء الله كل جديد هتلاقوه على القناة بإذن الله.